Salam alaikum, Mac Messi Infinitis, doctorant en sciences économiques et de gestion, où, fin de la série de vidéos, on va s'intéresser à la microéconomie et plus précisément les marchés, يعني programme S2. وبالنسبة لكل marché غادي نبداو بأن احنا نعرفوا بلو مارشي ومن بعد نعطيو لي كاركتيرستيك ديالو ونشوفوا كيفاش كيتحسب ليكيليبر فيه. Alors من بعد ما شفنا le marché du monopole simple, فهاد لا فيديو غادي نشوفوا le marché du monopole discriminant. بالنسبة le marché du monopole discriminant كيعني أن عندنا une seule entreprise qui segmente le marché mais qui opère في deux sous-marchés ou plus. يعني une entreprise كتنتج le même produit وكتوزعو على le marché X ou le marché Y mais ما كتبيعش le produit le même prix les deux marchés. وباش تكون لا ديسكريميناسيون خاص يتحققوا واحد العدد ديال لي كونديسيون اللي من اهمهم ان لو مونوبول خاص تكون عنده لا كاباسيتي انه ايدونتيفيي لي ديفيرونس انتر لي سو مارشي. يعني الا كي اوبيري مثلا في ان مارشي A او ان مارشي B تكون عنده لا كاباسيتي انه يعرف انه لو مارشي A قادر يخلص مثلا اكثر من المارشي B. لا دوزيام كونديسيون انه لي مارشي نو سون با كومونيكون. يعني الثمن اللي كيتباع به لو برودوي مثلا في لو مارشي A ما خصش تكون عارفو لو مارشي B. دابا ندوزو ليكيليبر دو مارشي. دونك ما كيختلفش على ليكيليبر دو مارشي ديال المونوبول سامبل. حتى هنايا باش نحسبوا ليكيليبر خصنا نديرو لا كونفرونطاسيون انتر لو كو مارجينال و لا روسيت مارجينال. دونك غادي ندوزو ديريكتومون لان اكزرسيس براتيك باش نفهموا شنو الفرق في الكالكول ما بين الكالكول ديكيليبر في المارشي دو مونوبول سامبل و الكالكول ديكيليبر في المارشي دو مونوبول ديسكريمينون. دونك عندنا واحد لونتربريز اللي عندها لو مونوبول دو كوميرسياليزي واحد لو برودوي اكس في دو مارشي اللي هما الرباط ووجده. لا فونكسيون دو كو توتال ديالها هي ناقص 6 اكس او كاري زائد 79 اكس ناقص 158. و لا فونكسيون دو دوموند ديالها و لا فونكسيون انفيرس دو دوموند ديالها سيكري كوم سوي. دونك كاينين بالنسبه لوجده وبالنسبه للرباط. لا كيسيون الاولى هي calculer l'équilibre en absence de discrimination و la deuxième question هي calculer l'équilibre en pratiquant la discrimination. في السؤال الاول قالوا لنا كالكولي ليكيليبر اون ابسونس دو ديسكريميناسيون. يعني انه لو مونوبول كينتج وكيبيع في لي دو مارشي مي كيبيع بلو ميم بري في هاد لي دو مارشي ديالنا. يعني ما كيديرش اون ديسكريميناسيون بار لو بري. كيف ما قلنا ديجا ليكيليبر في المارشي دو مونوبول سو ديتيرمين اون فيريفيون ليغاليتي كو مارجينال ايغال روسيت مارجينال. الكو مارجينال هو لا ديريفاسيون ديال الكو توتال. دونك غادي يعطينا ناقص 12 اكس زائد 79. ايغالمون غادي نمشيو نلقاو الروسيت توتال باش نقدروا نستنتجوا الروسيت مارجينال. دونك غادي نديرو لا فونكسيون انفيرس de demande fois la quantité x. donc موراها غادي تخرج لنا 31 x ناقص 2x au carré. donc نديرو الاشتقاق ديالها باش نلقاو الغوسيت مارجينال. donc الغوسيت مارجينال غادي تخرج لنا 31 ناقص 4x. donc دابا on confronte الكو مارجينال كيساوي غوسيت مارجينال. دونك في هاد لو كار غادي يخرج لنا لا كونتيتي كتساوي 6 ومن بعد نمشيو نعوضو ديك لا كونتيتي 6 في لا فونكسيون انفيرس دو دوموند وغادي نلقاو بلي لو بري كيساوي 19. بالنسبه لو بروفي كيف ما العاده البروفي كيساوي روسيت توتال ناقص كو توتال. دونك روسيت توتال هي لو بري فوا لا كونتيتي ديكيليبر اللي خرج لنا. من بعد نمشيو لا فونكسيون ديال كو توتال ونعوضو لا كونتيتي بديك 6 اللي خرجت لنا. وفي هاد لو كار غادي نلقاو بلي لو بروفي في لا سيتوياسيون ديكيليبر هو 14. وكالعاده ملي نكملوا ليكزارسيس ديالنا نديروا واحد البتي كومونتير لتحت. دونك نقولوا en absence de discrimination le profit ديال هاد l'entreprise هو 14 وهاد الشيء en vendant واحد la quantité de 6 en les vendant à un prix unitaire de 19. l'équilibre في le marché du monopole en pratiquant la discrimination كيختلف واحد شويه على l'équilibre du marché du monopole en absence de discrimination. donc خاصنا نحسبوا l'équilibre في كل مارشي. دونك نحسبوا l'équilibre في المارشي ديال وجده و l'équilibre في المارشي ديال غابه. Donc toujours l'équilibre qui est حسب en vérifiant l'équation coût marginal égale recette marginale. Le coût marginal toujours identique لحقاش كيعتمد على l'entreprise ماشي على le marché. Donc من الأحسن ملي نجيو نديرو la discrimination يعني l'équilibre en pratiquant la discrimination ما نخدموش بلا فونكسيون مي بلوتو نردوها رقم. دونك كو مارجينال ديجا عندنا هو ناقص 12 اكس زائد 79 وعندنا لا كونتيتي ديكيليبر اللي لقيناها اون ابسونس دو ديسكريميناسيون هي 6. دونك نعوضو وهنا غادي نلقاو بلي الكو مارجينال ايغال 7. دونك دابا نمشيو بالنسبه للمارشي ديال وجده. الغوسيت توتال كتساوي لا فونكسيون انفيرس دو دوموند فوا اكس اللي هي لا كونتيتي. دونك في هاد لو كار اللي تعطينا ناقص 4 اكس او كاري زائد 23 اكس. دونك الغوسيت مارجينال غادي تعطينا ناقص 8 زائد 23. اون كونفرونت ديك لا فونكسيون دو غوسيت مارجينال مع 7 اللي هي الكو مارجينال وغادي تعطينا بلي لا كونتيتي كتساوي جوج ونعوضو في لا فونكسيون انفيرس دو دوموند ديال وجده. دونك غادي يعطينا لو بري كيساوي 15. سي باغي بالنسبه للمارشي ديال غابه. ودونك غادي نتبعو نفس الطريقه. غادي تخرج لنا لا كونتيتي ديكيليبر هي 4 و لو بري هو 23.
دونك بالنسبه للبروفي ايغالمون كاين واحد الاختلاف صغير. دونك كنقولوا توجور بلي لو بروفي كيساوي غوسيت توتال ناقص كو توتال. دونك الغوسيت توتال هي لو بري ولا كونتيتي ديكيليبر، سوف كو هنا عندنا جوج ديال لي بري وجوج ديال لي كونتيتي ديكيليبر، دونك كنجمعوا بيناتهم. دونك هنا غادي يكون عندنا لو بروفي كيساوي الغوسيت توتال دوجده زائد الغوسيت توتال ديال غابه. دونك لو بري فوا لا كونتيتي دوجده ديكيليبر زائد لو بري فوا لا كونتيتي ديكيليبر ديال غابه ناقص 100 اللي هي الكو توتال. دونك في هذا لو كا غادي يخرج لنا بلي لو بروفي كيساوي 22. يعني هاد لو مونوبول en pratiquant la discrimination en position d'équilibre du marché كينتج plutôt كيبيع 2 unités وكيبيعهم بان بري دو 15. في الرباط l'équilibre هو 4 و le prix c'est la quantité d'équilibre هي 4 و le prix هو 23 et il réalise un bénéfice de 22. فوالا دونك هادشي اللي نقدروا نقولوا في هذه الفيديو. ما تنساوش تبارطاجيوها مع صحابكم باش يستافد اكبر عدد ديال لي étudiants. Et bien sûr si vous avez des remarques ou des questions n'hésitez pas انكم تخليوهم لي soit في des commentaires soit vous me contactez sur Facebook. Ciao ciao.